السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. اليوم جبت لكم كيكة الخلاط السريعة والاقتصادية 100%. شوفوا كيفاش تجي خفيفة من الداخل، مكونات جد اقتصادية كما قلت لكم. نسحقوا فيها الكيكة 2 حبات بيض كما راكم تشوفوا، 2 خمارة، علبة ياورت تاع لافاني، تبغوا تستعملوا دغ واحد اخر كما تبغوا نتوما، نص كاس تاع الزيت، واستعملت كاس تاع لاتاي، وعندي نص كاس تاع سكر، تقدروا تستعملوا حتى كاس تقل 4. انا مبغيتش نديرها حلوه بزاف. نخلطوا كلشي مع بعض في الخلاط كما شفتوا، ومن بعد نزيدوا عليهم كاس واحد تاع فرينه فقط، وزيدوا عليهم هذوك 2 خميره اللي شفتوهم، نخلطوهم كامل هكا مع بعض في الخلاط، نحصلوا على هذا القوام كما راكم تلاحظوا معايا. ما يجيش ثقيل بزاف، كيما هكا لازم يكون. من بعد نروحوا نفرغوهم في المول. هذا المول القياسات مانيش عاقله اكزاكت شحال، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف تحت تحت الفيديو. دركوا في العنوان تاع الفيديو يخرج لكم في صندوق الوصف كل المقادير والمقاسات اللي استعملتهم. نفرغوا المول تاعنا بعد ما كنا طليناه بالزيت ودرت عليه بابي كويسون. نخلو الكيكه تاعنا طيب، تدينا واحد 20 دقيقه ولا فايت على حسب الفرن تاعكم نتوما والفرن تاعكم. انا هنايا الكيكه تاعي مداري طلع لي هكا في الوسط، مش عارفه الخطا على ما طلعتليش، بصح جاتني خفيفه بزاف، جاتني شابه ما شاء الله. برك حمارت لي شويه من الفوق، نتوما ما تخلوهاش تحمر كاع كيما هاك. يعني ما تغفلوش عليها، برضو كنت ملقصت لها الغاز مش عارفه عليها حمارت لي. وتزيين يكون اختياري. انا زينتها بشويه تاع لاجولي ودرت معاها فوقها يعني النوات كوكو. نتوما تبغوا ديروه بالكونفيتور، انا ما كانش عندي كونفيتور، درتها بلاجولي شويه تاع النوات كوكو كما قلت لكم. نتوما تزيين يبقى لكم اختياري، تبغوا ديروها بالشيكولا، تبغوا ديروها كيما تبغوا نتوما. يعني هذا الكيك يومي تاع حاجه تاع كل يوم، وتاع اللي توجدوها في دقيقه تاع قهوه. نقطعوها، شوفوا كيما راكم تلاحظوا معنا شوفوا كيفاه تجي خفيفه الكيكه هذه، تجي اسفنجيه. اذا كنتوا من مشتركين هاد القناه نقول لكم شكرا على المشاهده، واذا كنتوا اول مره تشوفوا القناه نتمنى فضلا وليس امرا تشتركوا في القناه، لانه راح نشارك معكم وصفات بزاف شابين هاد الايامات ان شاء الله. نتمنى يعجبكم فيديو تاع اليوم، واذا عجبكم فيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم، والسلام عليكم.